بسم الله الرحمن الرحيم. يا قدوس يا سلام يا قائم يا ملك يا قدوس يا قائم يا جبار يا متكبر يا قائم يا خالق يا بارئ يا قائم يا مفيد يا مدبر يا قائم يا بارئ يا مصور يا قائم يا محمود يا معبود يا قائم يا بديع يا رفيع يا قائم يا رقيب يا حسيب يا قائم يا عليم يا حليم يا قائم يا حكيم يا قديم يا قائم يا نبيل يا دليل يا قائم يا ظاهر يا باطن يا قائم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم. اقض عني ديني يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت. اللهم لحظة من لحظاتك تيسر على أرمائي بها القضاء وتيسرني بها الاقتضاء إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم
رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق يا قدوس يا سلام يا قائم يا ملك يا قدوس يا قائم يا جبار يا متكبر يا قائم يا خالق يا بارئ يا قائم يا مفيد يا مدبر يا قائم يا بارئ يا مصور يا قائم يا محمود يا معبود يا قائم يا بديع يا رفيع يا قائم يا رقيب يا حسيب يا قائم يا عليم يا حليم يا قائم يا حكيم يا قديم يا قائم يا نبيل يا دليل يا قائم يا ظاهر يا باطن يا قائم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم اقض عني ديني يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت ارحمني بلا إله إلا أنت اللهم لحظة من لحظات
قدراتك تيسر على أرمائي بها القضاء وتيسرني بها الاقتضاء إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.